مرحبا بكم في الجزء الثاني من التعليم في المغرب. وإلا باقي ما شفتيش الجزء الاول ممكن تشوف هنا الفوق، ومن بعد رجع كمل الجزء الثاني هنايا. من بعد كل ما شفناه في الجزء الاول من موضوع التعليم في المغرب من اختلالات وتحديات ومعيقات كتواجه المنظومه التعليميه والمدرسه العموميه بالخصوص، ولا عند الاباء واحد الشعور بانعدام الثقه في المدرسه العموميه خصوصا في المجال الحضاري، ولاو الناس كتفكر كيفاش انها تحول اولادها لما هو احسن. هنا كنتكلموا على المؤسسات الخصوصيه، لكن السؤال اللي مطروح واش هذه المؤسسات هي الانسب من حيث الجوده؟ واش ممكن تكون حل المعضلات ديال التعليم في المغرب؟ قبل ما ندخلوا نفصلوا اكثر في هذا الموضوع، خليونا نشوفوا الراي ديال بعض الناس من الشارع المغربي كيفاش كيشوفوا التعليم الخصوصي، ونرجع معكم من بعد. التعليم الخاص نقدر نقول دابا في هذا الوقت اللي بغى يوصل خصو يتجه للتعليم الخاص. التعليم الخاص بريفي مزيان، حيت انت كتحكم فيهم، كتشوف كتراجع مع الدري في الدار، الا بداك الدري ماشي هو هذاك انت كتمشي كتهضر كتعبر كي بغيتي. التعليم الخاص في المغرب هو مزيان وما مزيانش، ولكن مزيان اكثر من ما مزيانش، حيت كتكون فيه بزاف ديال لي زافونتاج. الا الدراري لي زيليف ما كيغيبوش، باسكو الا غيبوا كيعيطوا لدارهم، كيكون التعليم صارم، كيكونوا لي بروف ما كيمنقوش بزاف بحال البوبليك. دونك فوالا عنده لافونتاج الثاني هو ان كنلقاو بزاف ديال لي كانهم ما عندهمش لا باز، ولكن كوميم ناجحين، وهذا هو الحاجه الوحيده اللي خايبه فيه، انهم كينجحوا بزاف وما عندهمش لا باز. التعليم الخاص جميل انه يكون عندنا تعليم الخاص كيف ما هو جميع القطاعات الخاصه اللي كتكامل مع القطاعات العامه بطبيعه الحال، ولكن الشكل الذي تسير به هنا في المغرب كيبان بانه كنمشيو في اتجاه غير مدروس ولا يتلائم بتاتا مع القدرات ولا مع المعطيات الاجتماعيه الاقتصاديه للمغاربه. غادين بشكل عفوي في اتجاه المجهول في هذا النطاق. التعليم الخاص مزيان، ولكن تظن انه جاب واحد المنافسه كبيره فهمتي للتعليم يعني العام، ولاو طبقات ولات تنجي تنقرا في التعليم الخاص وتيجي واحد تقرا في التعليم العام العمومي، وتنوقعوا في واحد المشكل ملي تنتلاقاو في واحد سمعتي في واحد لونيفرسيتي ولا في واحد ليكول سوبيريور ولا شي حاجه، تلقاو بلا هذا عنده النيفو مثلا ديال الفرنسي طالع، الاخر عنده النيفو العربيه طالع، يعني ما كاينش عندنا واحد المستوى متقارب، ما كاينش تقارب في المستويات، ولاو الوالدين تيديروا الكريديات وتيعيشوا يعني تيقدروا يشدوا الربا، تيقدروا يديروا شي حوايج فهمتي باش يقراو لهم ولادهم، تجي في الاخر تلقى خاسر على ولده داكشي باش يدير له مشروع سمعتي، هو راه قادر يقرا فسميتو في البوبليك سمعتي. يعني كون ركزنا تنظن على البوبليك وعطينا واحد الاهميه وكان عنده واحد المستوى اللي مزيان، ما تنظنش بلي الناس غيصيفطوا ولادهم ويديروا الكريديات ويمشيو للتعليم الخصوصي. خاص هي نورمالمون بالنسبه لي ما خاصش يكون التعليم الخاص، خاص يكون التعليم للعموم، يكون بالعكس خاص يكون التعليم العموم احسن من التعليم الخاص. ودابا تلقاو حنايا العكس، حنا تلقاو في المغرب تلقاو التعليم الخاص هو اللي دابا بنادم ولا تيبقى فيه زعما باش امتيازات، زعما باش دابا ولا اي واحد دابا ولده تيبغي يدخلوا للتعليم الخاص ما يدخلوش التعليم العموم. التعليم الخاص عندك فلوس قلت لك راه غتقرا، عندك فلوس غتقرا احسن قرايه، غتعلم لا لونغ. دابا راه تهضر مع واحد طالب ما يعرف يهضر لك لا بالفرونسي لا لونغلي لا والو، كتهضر مع واحد باقي كيقرا في التشالش في البريفي كيهضر معاه كيشيفك بكاع اللغات فاش ما بغيتش. سي ان بروبليم دو لا باز، ماشي لا باز اصاحبي، راه التعليم كيجيبونا اساسيد ماشي في المستوى. إلا رجعنا لتاريخ التعليم الخاص في المغرب غنلقاوه بدا من عهد الاستعمار، مؤسسات كولونياليه كتقدم تعليم فرنسي خاص بابناء المعمرين، واللي كانت كذلك كتستقطب ابناء الاعيان باش تدمجهم في السياسه التعليميه الاستعماريه ديال فرنسا، او التعليم الاستعماري كما سماه محمد عبد الجابري في الكتاب ديالو اضواء على مشكل التعليم. وكانت كذلك هذه المؤسسات كتستهدف ابناء البرجوازيه المغربيه، طبقه ديال التجار والعقاريين والزراعيين واللي لا باس عليهم. وبسبب هذا الطابع الاجنبي للتعليم الكولونيالي بقات الاغلبيه الساحقه من ولاد الشعب المغربي على طول عهد الحمايه بلا تعليم، ماشي غير بسبب المستعمر، لكن حتى الشعب اللي قاطع المدارس اللي نشاتها فرنسا في المغرب، فولات الاغلبيه ما وصلاتش حتى الشهاده الابتدائيه.
من بعد ما ولاو الناس رافضين انضمام لهذه المدارس الكولونياليه على ود كتضرب في الهويه الجماعيه المغربيه. غادي يمشيو البعض من الاعيان ديال المغرب ينشئوا مدارس وطنيه خاصه اللي غادي تقدم تعليم وطني اصيل ما وصلتش ليه يد المستعمر ابتداء من 1944. ومن بعد هذه المؤسسات الخاصه اللي كتكتسي الطابع السياسي غادي تجي التجربه الاولى ديال المؤسسات الخاصه المغربيه اللي غادي تبدا برياض الاطفال وسط الاحياء السكنيه، ثم مؤسسات التعليم الابتدائي الخاصه، وتستهدف الطبقات الميسوره في المجتمع المغربي وتمنح تعليم نخبوي على غرار مدارس البعثات الاجنبيه. وملي غادي تنجح التجربه غادي يتم انتقال المستويات الاخرى الاعدادي والثانوي. في سنوات الثمانينات غادي تخصص مدارس خاصه لاعاده ادماج التلاميذ اللي تفصلوا من الدراسه او الفاشلين دراسيا في المدن، ومن بعدها غادي يتم استقطاب المتمدرسين مختلف اسلاك. غادي كذلك تكون تجربه ديال التعليم العالي الخصوصي اللي مازال مستمر بالرغم من العوائق اللي كتواجهه، خصوصا مشكله معادله الشواهد. غادي من بعد يوصل الوقت اللي غادي توغل فيه المدارس الخاصه في الساحه ديال التعليم المدرسي وتصبح بديل المدرسه العموميه اللي الكل كيهضر على الفشل ديالها. وما غيبقاش التمدرس ديال الابناء في مدارس خاصه كيعبر على الطرف الاجتماعي، لكن غيولي ضروره ملحه للناس اللي باغي يقريو ولادهم. وهذا الشيء اللي كيوضحوا التقرير ديال منظمه يونسكو في 2013 اللي كيهضر على خصخصات التعليم في المغرب، وجاب احصائيات كتبين باللي معدل المتمدرسين في التعليم الخصوصي بالنسبه للمستوى الابتدائي غادي ينتقل من 4.2 في سنه 2000 ل 5.5 في 2005 وال 10% في 2010 باش يوصل في 2013 13%. ونفس التقرير عطى توقعات باللي 2020 غادي يوصل عدد المسجلين في التعليم الخاص بالمستوى الابتدائي 24% و30% في 2023، وفي 2030 غادي يوصل ل 52%، وفي 2038 من المتوقع انه يوصل ل 97%. الا مشى بنفس الوتيره ما بين 2000 و 2013 نفس التقرير غادي يبين ان هذا القطاع ديال التعليم الخصوصي غيغذي الفوارق الاجتماعيه. وغادي يسجل التقرير انه مثلا في جهه الدار البيضاء وقنيطره المدارس الخاصه كتمثل نسبه 80% في المجال الحضاري و20% فقط في المجالات الاخرى. وهذا الشيء كيعني ان هذا القطاع كيستهدف ابناء الناس الميسوره والهدف ديالها ربحي اكثر ما هو تربوي، عكس بعض الدول مثلا المانيا وغيرها من الدول المتقدمه في التعليم الخصوصي اللي فيها عنده غرض نبيل في الدرجه الاولى. وغتلقى نفس المستوى ما بين التعليم العمومي والخصوصي، وغادي تكون حلقه خاصه عن التعليم في الدول المتقدمه على نفس القناه. فالولوج للمدارس الخاصه في المغرب ما كيتحددش بمعايير موضوعيه، لكن كيتحدد بالقدره الشرائيه ديال الاباء. لكن واش هذه المدارس الخاصه كتوفر الجوده بالمقارنه مع الهدف ديالها اللي هو ربحي؟ كنلقاو اغلب المدرسين اللي في المدارس الخاصه هم فعلا من حاملي الشواهد الجامعيه، لكن قليل فيهم اللي عندهم شهاده مهنيه اللي كتاهلهم باش يزاولوا مهنه التدريس. وهذا من بين الاسباب اللي كتعيق خارطه الطريق ديال التعليم في المغرب بسبب غياب الجانب التكوين اغلب المدرسين في التعليم الخاص، واللي كيلقى التلميذ نفسه امام مدرس ما عندوش مشكل في المعارف لكن عنده نقص في التكوين النظري على مستوى اليه التدريس والوسائل اللي ممكن يضبط بها المتعلمين، خصوصا ان اليوم ما بقاش مشكل في المعرفه مع عصر التكنولوجيا والانترنت، وكيبقى الدور ديال المدرس هو يساير ويصاحب ويوجه التلميذ في العمليه ديال التعلم. لكن من جهه اخرى كتخول هذه المدارس الخاصه الاباء اللي كيعطيو من جيوبهم باش يقريو ولادهم، كتخول لهم انهم يراقبوا ولادهم. وهذا الشيء اللي كيخلي المؤسسات التعليميه الخاصه انها تلتزم بالجديه في التعليم وفي التسيير باش ترضي الميولات ديالهم. لكن هنا كذلك كيطرح السؤال ديال واش المدرس في المدارس الخصوصيه عنده سلطه بيداغوجيه كامله على التلميذ او كيتقاسمها مع الاباء ديالهم؟ غادي نتكلموا في هذا الجزء كذلك على المنهاج الدراسي المغربي، لكن قبل ما ندخلوا نشوفوا السلبيات والايجابيات ديالو غادي نسولوا بعض الناس في الشارع في المغرب على الراي ديالهم في هذا المنهاج. المنهاج الدراسي خصو اعاده هيكله بحيث اننا كنقراو شي دروس اللي ما عندهاش ما تفيدنا، وكاين شي وحدين اخرين خصنا نقراوهم ما كاينينش في المنهاج الدراسي. الحمد لله كتوبه فيهم كل شيء مزيان، غير حنا الناس الاساتذه ديالنا اللي ما مسوقينش للقرايه. المنهاج الدراسي
المناهج الدراسيه هو بحسب القطاعات صعب ان نتكلموا بخطاب واحد على جميع القطاعات وجميع المدارس، لان كل المدارس وكل قطاع عنده الناس ديالو وبالتالي هناك قطاع تجتهد وهناك قطاعات فقط ترقع. هو صافا غادي مزيان ما بقاش كما قبل، ولكن مازال خاصو يتموديفيا ومازال خاصو يتنظم اكثر. تنظن انا بلا السيستم دونسينيومون في المغرب يعني هو عندنا لا ريبيوتاسيون ديال التعلم في المغرب وتاع لي ستوديون في المغرب مزيانه، لانه تنشوفوا واحد الوقت راه كانوا الاولمبياد ديال الرياضيات وسميتو راه كانوا تيتهزوا من المغرب هنا تيمشيو للامريكان تيمشيو لنازا تيمشيو شي بلايص. الحمد لله عندنا لي كاباسيتي، عندنا الناس اللي باغيين يقراو، ولكن خصنا كما قلتي اللي يعاونهم واللي يشد بيديهم، وكاين اللي مسكين اللي ما عندوش. خصنا نركزوا حتى على القرى وعلى البوادي وعلى هاد المسائل هادو، لانه كاين تيضرب 15 كيلومتر باش يقرا سمعتي وما لاقيش حتى يعني حتى المعاونه من عند حتى شي حد. يعني تنظم لتنوع المنهاج الدراسي وعلى سميتو خصو يتراجع، تعاود المراجعه نتاعو سواء من ناحيه المقررات سواء من ناحيه الاطور سواء من ناحيه يعني كل شيء خصو تعاود واحد المراجعه. ما تنقولوش نبدلوه ولكن نراجعوه. منهاج كيف لي منهاج معتمد يعني غادي في التطور، ما يعني ما بقيناش بحال السنوات الفارطه اللي فاتوا، يعني بدينا في التطور بدينا في التحسن مزيان. المنهج اللي غادي عليه مؤخرا سمعت بان داروا شي مخطط بانهم باغيين يحسنوا من التعليم، ولكن تيبان لي غادي التعليم غادي الجينيراسيون اللي طالعه الجينيراسيون ديال دابا تبان لي التعليم شدني بزاف من السلوكيات ديال بنادم السلوكيات ديال الاطفال، وهذه تتعرف ان التعليم مقارنه خاصنا ناخذوا حنا مثال بعض الدول اللي تقريبا بداتها مؤخرا بحال اليابان ولا بحال سنغافوره اللي بازاو على قبل التعليم وعطات الاكل ديالها تبارك الله. راه تلقى دابا سنغافوره راه من الدول المتقدمه اللي اعلى الدخل الفردي عندهم، اليابان كوريا الجنوبيه هادو كاملين دول اللي خاصنا ناخذوا بمناهج ديالهم ديال التعليم وديال. حسب التعريف ديال لويس دينو، المنهاج التعليمي هو تخطيط العمل البيداغوجي اللي هو متسع اكثر من المقرر التعليمي، فهو ما كيتضمنش فقط مقررات المواد ولكن كذلك الغايات ديال التربيه والانشطه ديال التعلم والتعليم، وكذلك الكيفيه اللي بها كيتم تقييم هذا التعلم وهذا التعليم. كل دولة أكيد كتسعى أنها تطور في المنهاج ديالها ديال التعليم باش يواكب التطور، ومن بينهم المغرب اللي متبع حاليا المنهاج التعليمي الحديث اللي من بين الملامح ديالو أن المدرس ولا مجرد منشط وقائد الجماعة ديال القسم، وأن المتعلم هو الركن الأساس للعملية التعلمية، وأن المحتوى الدراسي كيناسب المراحل العمرية المختلفة، وأن المدرسة هي في خدمة المتعلم وحريصة على النشاط ديالو داخل القسم وخارج القسم كذلك، وكذلك الاحتفاظ بالمتعلم في المدرسة وإجبارية التعلم، وأنه حاط المصلحة ديال المتعلم فوق كل اعتبار وغيرها من الأمور. فكيف ما شفنا أن هذا المنهاج عنده إيجابيات، منها الحد من الهدر المدرسي حيث استطاع يستقطب أفواج كثيرة من المتعلمين لأنه منع كل أشكال الاستغلال أو استفزاز أو إهانة التلميذ، وأن هذا المنهاج أصبح منفتح على التفكير العلمي وكل ما جات به البحوث ديال العلوم التربيه والعلم النفس. لكن هذا المنهاج كذلك عنده سلبيات، من بينها انه ما استطاعش يضبط الطفل ويحكم فيه تربويا حيث ولات عنده حريه اكثر، وقصى هذا المنهاج التعليمي الحديث ديال السلطه ديال المعلم والاسره، فولات الاسره كتلوح اللومه على المدرسه والمدرسه كتلوح اللومه على الاهل. وكاين كذلك اللي كيتهم هذه المناهج الحديثه على انها كتعامل الطفل معامله الارقام في الوقت اللي كتدعي فيه انها كتحترم الطفل، لكن في نفس الوقت كتهمل عنصر التربيه الخلقيه. شفنا اذا باللي كاينين ايجابيات منظومه التعليم في المغرب، لكن كذلك بزاف من الاختلالات اللي كتعوق المسيره ديال التطور ديالو للافضل، وهذا الشيء اكيد كيستلزم حلول من اصحاب الشان وكل اللي هم صله بالمدرسه المغربيه. شفنا باللي الدوله كتعمل جاهده انها تنقذ ما يمكن انقاذه من خلال الرؤيه الاستراتيجيه ديال 2015 2030. خلينا نشوفوا بعض الحلول اللي يقدمها لنا المواطن المغربي باش يمكن نرفعوا من التعليم في المغرب. إعادة هيكلة المنظومة التعليمية والثقافية. الحلول هو بنادم خاص يخدم بالعقول وبالنيه وبالاخلاص،
راه كاين ما يدار في البلاد. نعم، مستوى التعليم في المغرب يجب اولا خاص دراسه عميقه ويتشاركوا فيها اهل الاختصاص والناس اللي كيزاولوا. هناك دائما تهميش دائم للناس الذين يزاولون حقيقه التعليم، والذي يزاول التعليم هو المعلم والاستاذ. مع الاسف دائما يتم تهميشه وتملى القرارات من الداخل، نعم، من مستويات فوقيه، ومع الاسف كتكون املاءات حتى من الخارج. كنعرفوا كيفاش ان البنك الدولي يملي قراراته في هذا الشأن بشكل يخدم أهداف وأغراض فئة معينة على حساب باقي الطبقات الشعبية التي تعيش الويلات فيما يخص تعليم أبنائها. هادشي كيبقى في يد الحكومه. الا هما طوروا غادي نزادوا حنا ندرجوا معاهم، غنزادوا نطوروا معاهم. والا ما كان والو من الحكومه ومن الدوله يعني بقينا متاخرين، وكنتمناو نزيدوا في التطور الاحسن. الحلول، اول حاجه الحلول هي خاص الدوله تخصص بعد ميزانيه في التعليم، في البحث العلمي، وكذلك تكون الاساتذه يكونوا تما متمكنين تما باش يوصلوا ديك الرساله اللي لما تعرفوا بان المعلم راه قدوه بحال المثال بحال راسو، خاصو فهمتيني يوصل هذيك الرساله ديالو. وكذلك الدراري تما يكونوا على درايه تما بالتعليم كاينين بزاف ديال الاراء ما يخص الحلول ديال مشكل التعليم، ومن بينها اللي كتركز على التلاميذ والاسر ديالهم اللي خاصهم يكونوا شركاء حقيقيين في انجاح تطور التعليم بالمغرب. وكاين كذلك اللي كيتكلموا على المدرس باعتباره هو اللي كيعطي المعرفه وهو مربي الاجيال، والكل كينتظر الحل يجي من عنده. لكن الراي اللي هو عنده فعاليه اكثر هو اللي متعلق بالحلول اللي كتجي من الدوله، باعتبار الاصلاحات المؤسساتيه هي الكفيله بوحدها ان تعطي امان الفرد المغربي اللي كيشكل جوهر المدرسه المغربيه. خاص تكون اصلاحات سياسيه مؤسساتيه باش تكون رقابه على الحكومه من خلال البرلمان في تطبيق المشاريع، ويتوسع هامش الحريه المدنيه وحريه التعبير وحمايه حقوق الانسان ومحاربه الفساد. وتجي كذلك اصلاحات اقتصاديه مؤسساتيه اللي تضمن توفر فرص الشغل، اللي هو الشغل الشاغل ديال التلميذ او الطالب اللي كيقرا، ويكون ضبط المعدلات اللي هي كيكون متضخمه، وكذلك القدره الشرائيه للافراد، خصوصا الاباء اللي كيعينوا اولادهم في الدراسه ديالهم، والاهتمام بالدخل ديال المدرسين باش يكون مزيد من العطاء. زيد على هذا الاصلاحات السياسيه والاقتصاديه، اصلاحات في الجانب التربوي، بحال ان الدوله توفر كل مستلزمات التعليم والاساسيات ديالو، وانها توضع قوانين تربويه تتميز بالصرامه باش ترجع للمدرسه المغربيه الهبه ديالها. وبالنسبه للمدرسين خاص يتمتعوا بدرجه عاليه من المسؤوليه وحب المهنه، وكذلك تفكير تطوير اليه التدريب والتكوين ديالهم بشكل مستمر باش كل تحديث جديد في المجال ديالهم يسيروه. اما بالنسبه للمنهاج التعليمي فخاص يتم التفكير في التطوير ديالو باش يتم التكييف ديالو مع المعطيات المعرفيه والقيميه ديال المجتمع ديالنا. الحلقه ديالنا اليوم سالات، لكن تلاقاو في حلقه عن التعليم في الدول المتقدمه ومقارنتها مع المغرب. وما تنساوش تشوفوا الجزء الاول ديال هذا الموضوع، خصوصا اذا ما شفتوش، وباش تعم الفائده ممكن تعبر على الراي ديالك في التعليق، تفيد وتستفيد.